الحباب، نهاركم زين ان شاء الله. نتمنى تكونوا بخير وصحة رمضانكم. اليوم رانا cinquième jour تاع رمضان. نحاول نحط لكم la vidéo هذه اليوم. Je suis désolée، ملي بدا رمضان ما حطيت لكمش، mais الله غالب، راكم تعرفوا في ال début toujours الحالة شوية صعيبة وتتلف وباش نحكموا le rythme، malgré كنت نصوم في شعبان، mais هكداك وشوية رمضان اثر علينا. اليوم جيتكم avec une nouvelle recette. نخدموا مع بعض مطلوع، بصح بواش؟ فرينه القمح الكامل. واش قلت لكم ديك الخطرة؟ درنا به des quiches، درنا به des soufflés، درنا به aussi une tarte aux pommes. قلت لكم نحاولوا ندخلوا فرينه القمح الكامل في كامل المأكولات تاعنا، في كامل الخبز ديالنا، nos gâteaux et tout. علاش؟ parce que على بالنا بلي صحية بزاف، و surtout مع رمضان الانسان ماذا به ياكل اكل صحي. وان شاء الله هذا الفيديو نديروها صدقه على جميع موتى المسلمين. يا رب ارحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. الله يجعلها صدقه على جميع موتانا. كل واحد عنده طريقته كيفاش يدير الخبز ديالو، d'accord؟ انا نعطيكم طريقه سهلة ويجي خفيف ريشه ويجي بنين en plus de ça. Donc عندي الكاس تاعي هذا او معروف عندكم تعرفوه، فيه 300 مليلتر. ندير انا في ال début زوج كيسان، عندنا زوج كيسان نتاع فرينه القمح الكامل. عندي لهنايا خميره تاع الخبز، راهو الحال شوية بارد اليوم، donc ندير مغرف ونص، d'accord؟ واش عندي تاني؟ عندي ما دافي. نخلطهم هادوما، نخدموها شغل حنخدمو la pâte magique. ندير زوج كيسان ما دافي، بسم الله. نزيدو الزاوج الماء، انا راني مدفياتو. زوج كيسان ما دافي، نخلط كيما نديرو la pâte magique. نخلط، بعد نوريكم la consistance تاع la pâte. هكذا نخدمو غير بملعقة خشبيه وماشي en silicone، parce que en silicone ما تعطيكمش اليد، شغل تبقى تتعوج. بصح تاع الحطب، puisque حنكملو بها après la recette. هاد الخبز ما حاش يدوموندينا دليك، ما حيدوموندينا والو. هكذا voilà. شوفوا هنا نحبسو، تخلطت، هنا نحبسو، نغطوها ونخلوها نص ساعة. نص ساعة، تحبوا un peu plus، قد ما تقعد مليحة، d'accord؟ نخلطوها ونخلوها ونعاودو نرجعو ومن بعد ان شاء الله. دوكا نغطيها ونخليها في un endroit دافي وراهي تخمر في غرضها ربع ساعة، نص ساعه. انا ماذا بيا elle double de volume، يسمى دوك راهي هنا ماذا بيا تلحق لهاد الزيكا، راكم شايفين، ماذا بيا doubler le volume تاعها ومن بعد نعاودو نتلاقاو. شوفوا كيفاش خمرت العجينة تاعنا، شوفوا كيفاش خمرت، راهي تبان لكم. واش نديرو دوكايا؟ نديرو الملح. اللي يحب يدير la levure chimique، هي قد ما تخمر تجيكم خفيفة. اللي يحب يدير la levure chimique يدير. انا كي خمرت لي bien هكذا ما نزيد لهاش la levure chimique. ندير المغرف تاع الملح نتاعي، نزيد شوية برك، voilà. نديرو aussi زرارع، اللي ما تحبش زرارع ما ديرش. انا عندي هنا mélange، ندير هكذا ونبداو دوكا نزيدو في la farine تاعنا. قلت لكم اللي تحب دير la levure دير. نخلط هادوما، voilà، بسم الله. شوفوا كي خمرت مليح كيفاش راهي. نبقاو نخدمو بهاد la cuillère en bois. علاش قلت لكم خذوا une cuillère en bois؟ شوفوا الطوبه تاع الملح، ردوا بالكم يقعد لكم الملح محجر، ومن بعد اللي يكون ياكل تجيه طوبة تاع الملح في فمو، c'est une sensation ماشي غير désagréable. Donc ردوا بالكم الا كان الحل الملح تاعكم محجر. نجيب هنايا عندي الكاس الثالث، نبدا نزيد فيه هكذا وندخل. كي ندخل نسي ندخل الهواء تاني معاها هكذا. شتو كي نطلعوا une génoise ومن بعد نبداو ندخلوا لها la farine، نديروا la même chose غير هكذا. Voilà علاش، parce que ندخلوا le maximum d'air في le pain تاعنا هكا. علاش قلت لكم تساعدكم la cuillère en bois؟ Parce que نخدمو هكذا، نفيريفيو est-ce que دخل مليح. Voilà هكا، شوف تمتم la farine تاعي دخلت، نزيد لها شوية انايا. Voilà باش نتاكد كما يقولوا، بقاو تقلبوا وتفتحوا هكذا le truc تاع le bois تاعكم وراكم تخبطوا. نزيدو، زدت un verre، نزيد دوكا le quatrième verre. سما هكذا درنا زوج في ال début ورانا نزيدو في ال deuxième، دوكا نزيدوه بالعقل. اللي ما تساعدوش la cuillère en bois يخدم بيدو، انا يدي راني مخليتها للتالي هكذا. نزيد ندخل هذا الكاس ونوري لكم واش يفضل منه باش ما تجيش la vidéo طويلة. شوفوا دوكا نبدا نخدم بيدي. شوفوا العجينة تاعي مازالت طرية لهنا، je profite نخبطها هكا، ندخل لها الهواء ال maximum parce que علاه مازالت خفيفة، كي تتقال تولي تجينا واعرة. شوفوا مازلني ما درتش même pas النص تاع الكاس اللي زدتو. نزيد دوكايا النص دوكا وباقي لي النص، من بعد نقول لكم exactement شحال كلات لي. و bien sûr كل فرينه تاع قمح كامل شحال تاكل، parce que على بالنا بلي كاين لي النخاله تاعها خشينه، كاين لي النخاله رقيقه. المرة اللي فاتت زيها سقساتني قالت لي واش من la farine، واش من la marque تستعملي؟ Et c'est pas une publicité، انايا نستعمل عمور، toujours نطيح في عمور ولا اغروتيف، بصح وليت نستعمل كثرة عمور، نشريها كثرة هي parce que هايلة، النخاله تاعها ماشي خشينه بزاف، تاكلوها à l'aise. كاين اللي حتى النخاله تاعها تشك في الكرزي هكذا. شوفوا بعدا رايحة تزيد تشرب parce que نخلوه يزيد يخمر. نزيد هكذا بالعقل وراني نخبط شغل. اللي تحب دير في ال pétrin دير في ال pétrin، انا عندي ال pétrin، mais كي تكون هكذا حاجة تاع خفيفة ما كان له monsieur ال pétrin، نخلوه للحاجة الثقيلة. هذا شغل خبز خفيف ما كان له نديرونجيو ال pétrin عليه. Voilà شوفوا دوكا راني نطم باش نشوف شحال نزيد. شوفوا مسحوا toujours مليح الجناب تاع la bassine تاعكم، ما تخلوهاش كما يقولوا كي تنحوا العجينة منها تخلوها كشغل قريب مغسوله. Voilà هكا هاوليك القوام تاعها. دوك نزيد غير شوية باش نحي العجين من يدي ونطمها وتشوفوه. شوفوا واش فضلت، الربع تاع الكاس. يسمى في ال début واش درنا؟ في ال début درنا زوج كيسان ما مع زوج كيسان فرينة القمح الكامل، ودرنا خميرة الخبز، كل وحده دير على حساب الدفا اللي عندها في الدار. واش درنا تانيك؟ خلطناهم، ما درناش السكر، خلطناهم وخليناهم يخمروا. بعد ما خمروا زدت الكاس الاولاني complet، وزدت الملح وزدت زرارة، والكاس الزاوج هاني خليت منه le un quart، تقدروا تقولوا الربع، مازال ما كملتوش. شوفوا هكذا الزيت مازال ما درناش، نديروها دوكا هكذا. نحو ديك العجينة الزايدة من يديكم. Voilà هكا، ونعاودو نطموها parce que tant que هذيك العجينة الزايدة في يديكم ما تقدروش تعرفوا la consistance تاع la pâte. هكا هذه تكفيها. شوفوا تجيكم une pâte حاكمه روحها بصح تتلاصق. دوك واش ندير؟ نحكم الزيت. Bien sûr quand on dit حاجة صحية على بالكم واش من الزيت بلا ما نهضر. زيت زيتون، ندير قيس زوج مغارف هكذا، منها تزيد لنا في الذوق وتزيد لنا في الخفة وكلش. ندخلو هذيك الزيت في لاطاط، حاولوا تخبطوها. دوكا كيما راكم تشوفوا فيها تتلاصق، شوفوا يدي. دوك تزيد تشرب، d'accord. نخلوها elle double de volume ونجو نقرصوها ونقرصوها باش نبداو نطيبو. هاوليك الخبز ديالنا، شوفوا تمتم فرفر. انا هادوما تاع ديول ما نرميهمش، toujours نخدم بهم. دوك واش نديرو؟ نديرو يدنا في شوية زيت ولا شوية ماء كيما تحبوا نتوما، نكبروا الخبز ديالنا، نحطوه في الخمارات هادوما اللي عندها الخمارات، sinon حطوا طرف كبير وقرصوا فوق الخبز ديالكم. انا عندي هادوما خدمتهم لي وحده معانا في ال groupe، يعطيها الصحه، هايلين. هكذا راهم مواسين بشوية سميد، مغبرين غير بشوية سميد. نحكمو نوجدو الفرينة تاعنا اللي نرمدو فيها le pain، d'accord. نديروها في حاجة، نجو انا نخدم بشوية ما يساعدني الماء كي نكبر. وراني موجده لهنايا Descends, descends, descends Luna, descends. نديرو كيما انا، ها نحط شوية ما في طبسي، عندي la farine de blé complet تاعي نحطها، ندير شوية هنايا البلاصة اللي حنحط فيها، voilà. ندير يدي نواسيها مليح بالماء ونبدا بسم الله. كي نشوفها بدات تلصق نعاود نبل يدي هكذا. هكذا نعاون روحي قلت لكم بالماء، وناخذ كيما انايا هنا نقسم العجينة تاعي على 4، d'accord. نقسم العجينة تاعي على 4، ناخذ الربع الاول نهاوليك، تقدروا تقسموها على 3، ونواسيها، نواسي يديا toujours بالماء. العجينة تاعنا ماهيش طرية au point وين ما تقدروش تخدموها، هكذا برك. ها هكا نجو نديروها هنايا هكذا، نعاودو نقلبو ها هكا، نعاودو نرمدو ونحطوها فوق الاخر ديالنا. نزيدو la même chose الزوجة. قلت لكم انا قسمت العجينة تاعي à peu près، ماشي اسمها même لا جات وحده كبيرة على وحده ولا ما عندها حاجة هكذاك. نحكم هنا باش نوري لكم خير. ها هكا نجيب لهنايا نحط الاخر ديالي. voilà نحطوها، نزيدو الثالثة ونزيدو الرابعة. نولو هنا العجينة الاولانية اللي حطيناها، الخبيزه الاولى اللي حطيناها، ونبداو نفتحو فيها غير بالعقل. تقدروا تفتحوها بالحلال parce que ما راهيش رايحة تلصق، شوفوا. ونسقموها، حلوها شوية رقيقه، السمك تاع سنتيم واحد ولا ما يلحقش. علاه؟ parce que رايح يزيد يخمر لنا في الطاجين. ها هكذا ما رايحاش تلصق لكم، شوفوا، parce que هو شرب وزدنا درينا عليه. شوف ها ترفدوها facilement، ما ديروا لا كاغط لا زوج هكذا. ها تحبوا بالحلال خدموا بالحلال هكذا. الخبزة ديالنا راهي مساوية، نغطوها ونخلوها تخمر، نزيدوا لها واحد 5 دقائق ونحطوا الطاجين تاعنا فوق النار. نغطوها هكذا ونجوزو للزوجه، نكملو نعجنو نقرصوهم كامل. تقدروا تخدموا بالحلال، ومن بعد نعاودو نتلاقاو بعد ما يخمروا. شوفوا الخبز ديالي خمر، الطاجين تاعي راهو يسخن. واش ندير؟ نحاول هكذا نحيلو الزايد هذا، علاه؟ باش ما يتحرقليش في الطاجين. الطاجين تاعي تاع حديد ماشي تاع طين، طيبوا نتوما فاش حبيتو. نقلب هكذا، نزيد ناخذ هاد الطرشونه نحي فيها الزايد. هو ما حش تصيبو الزايد بزاف، تصيبو غير هذيك النخاله اللي طيح، راكم تشوفوا فيها هكذاك. هاي ليك، ما حاش تصيبو زايد بزاف. نعاود نحطو هنايا باش بيها نرمي الخبزة في الطاجين. Toujours تاكدوا بلي ماهيش تلصق هكذا. دوكا يسخن الطاجين ونرميها قدامكم. انا نخدم بالطاجين تاع الطين، d'accord؟ نتوما خدموا بواش حبيتو، OK؟ انا نخدم بالطاجين تاع plutôt، bon، هنا نعاود، انا نخدم بالطاجين تاع الحديد وانتوما خدموا فاش حبيتو. علاش؟ Parce que راني نطيب فوق ال cuisinière. الطاجين تاعي يزيد شويه، نحط الخبزة ديالي، je pense يبان لكم. نهبطها بالعقل، voilà، نسيي نسقمها هكذا، نخليها طيب من الجهة الاولى ومن بعد نقلب الخبزه. طيبوه عادي كيما نطيبو الخبز المطلوع الاخر، عادي جدا، طيبوها عادي، d'accord؟ دوك نخليها تطلع ونقلبها. كاينه حاجة تقدروا تغطوها هكذا بالسنيوه وتخلوه يطيب ب la vapeur هذيك باش يطلع مليح. هادية تقدروا ديروها، تقدروا ما ديروهاش، كيما حبيتو نتوما. هاوليك الخبز ديالنا بعد ما طاب. ما حبيتش نمد لكم les détails كيفاش يطيب، parce que علاش؟ كامل كما يقولوا ما فين نطيبو مطلوع. شوفوا الخفة ديالو، شوفوا déjà راكم تشوفوا. انا من قبل درت ربعه، وحده راحت، الله يجعلها صدقه، قلت لكم على موتانا كامل ان شاء الله. كتب المكتوب، جات une personne داتها. هاوليك شوف هذه هاني قسمتها، شوفوا كيفاش يجي، شوفوا يجي خفيف، يجي طري، يجي هايل. نتمنى تجربوه. ياك نقسم هذه encore قدامكم، ولا هذه اللي مواسيه اكثر، هذه اللي هي باردة، هذيك غلطت بنتي قسمتها. هاوليك شوفوا، هو normalement ما نقسموهش الخبز حتى يولي complètement بارد. شوفوا كيفاش يجي مهوي من الداخل، يجي هايل. نتمنى تجربوه ياك ويعجبكم. وهكذا نعودوا بعضنا بعض على الاكل الصحي. هاوليك شوفوا الطري خفيف هايل هايل هايل، même في البنه بنين بزاف. نتمنى تجربوه ويعجبكم. واش نقول لكم، عودوا ولادكم على الاكل الصحي، ما تخلوهاش تطفر في صحتها. راكم تشوفوا الصحة راهي تتسبب والامراض راهي تتسبب. نتمنى تجربوا الوصفة وتشاركوني في التعليقات، ونتمنى يكونوا الوصفات الاخرين عجبوكم. شوفوا كيفاش يجي متقل، يجي هايل. شوفوا كيفاش يجي خفيف، يجي vraiment روعه. هكذا نقول لكم تبقاو على خير، صحة فطوركم، والله يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله.